السلام عليكم. السلام. الاسم من فضلك. ما ريزيرفيتش بصح راني حاب une suite. بطاقة تعريف من فضلك. هاك سيني لي هنا من فضلك. La chambre 46 à gauche, deuxième étage. صحيت. Oui واش تحوس؟ جيت réparer climatiseur. راني جاي. شحال جوزت حبس؟ انطق. واش دخلك يا رخيص؟ تبصق عليا دوك نولي الكمال. انطق sinon نحيك من الدنيا هادي. 3 سنين. آيا طلق لي دوركا. مازال ما كملتش. شحال حكموا؟ 20 سنة. واش درت معاهم؟ قتلنا واحد السيد. هذا واش حبيت تسمع؟ قطعنا له في الليل باش ندولو درامو، قبرناه، عسيناه حتى خرج من الدار، صدمنا عليه، ومن بعد عقل واحد فينا كي نحالو la cagoule اللي كان مغطي بها وجهه، كي شاف باللي تحلبلو عطاه بالدقة جابو. ما كانش ناوي يقتلو، ما دارهاش بالعاني. ومن بعد رحنا خلينا طايح في الارض ونفينا. دوك نحكي لك واش صرا من بعد. ديتو دراهمو، من بعد رحتو زهيتو بيهم. من هذاك النهار ظلمت على كاع الفاميليا. اللي يحفر حفرة وطاح فيها يزيد يحفر باش يخبي روحو، واللي يحفر باش يخبي روحو يزيد يسيب حفرة يطيح فيها. وانا واش دخلني؟ من الفوق تظلم عليكم انتوما. ولا شويني هنا ويتصب كتيح 12 ترون ولد ويداك يا روان سيلقني عليك فان أين سعانا مزون ولاش. ايه شحال نفرح كي نشوفك. خليت عليه الوحش. اروح سخن شويه يديك مع هاد السميقري. كاين جديد؟ كيما راك تشوف. قال لك خلوه في قبر ولا غمه في خسر. بصح ما يحسب الجمرة غير اللي كوادو. كي نشوفك يا خو كي اللي شفته هلال العين، مانيش عارف كيفاش نشتيك هكذا. ربي يحفظك، حتى انا نشتيك. خممت فيك، جبت لك شويه ماكله. الله يكثر خيرك. هذه بنا ولا خلينا؟ خدمتك وقتك ولا مازال؟ خدمتهم بصح لو كون ماشي انت ما نقدر ندير فيها والو. ومن بعد وين راك حاب تروح؟ وين جات كلاب؟ على بالك مليون في الشهر ما يكفيناش كامل. تخلص الماء والتريسيتي شوية على القوت وفرات. ولو كان تشوف المرا ديالي هاي طايحة فراش، ما لقيتش باش نداويها، غلا كلش مانيش لاحق. حياتي كاملة وانا خدام باش نعيش زوالي، الهم وزدت مع الهم، تقول شي مكتوب هنا. ايه مولني عمره ما يخاف، من جهتي نقدر عليها نديرها. يطول عمرك. القصرة معك حلوة، بصح هذاك هو انا نجوز نتلاقاو. سيدي ريح نقصرو شوية ومن بعد سهل. هذاك هو، نتهلا في روحك. صاحب نشوفك على خير. الو. سلام. شكون؟ عاشوري سليمان. خير ان شاء الله. استحقيت passeport حمر و carte résidence. ما عليه. استحقيتهم urgent. هاي شوية مزيره هاد الايامات. هو لازم تفريها لي. درك ندبر راسي. صح نتكل عليك. وليدي نبعتك، روح جيب لي الزريعه اللي خليتها لك. مالي بابا؟ صباح الخير. نوض عزيزي نوض، باش تشد روحك في هالدنيا لازم تعرف تمشي فيها. وش بيك؟ ماشي حاجة. طيحة هي درس. والنوضة فاضة سمعتها بزاف من عند جدي. على بالي تحفظ بالخف، لازم تمشي بعقلك بلا ما تزرب. إلا سبقاتك حاجة تلحقها، ولا أنت سبقتها هي تلحقك. هاجي دوك تعاوني. أنا منايا وأنت مليح، دير كيما راني ندير. بصح ما نعرفش مليح. واحد ما زاد معلم. شوف نعلمك كيفاش. الزريعة كيما تزرعها تنوض. وعلاه تقدر تنوض مع وجهها؟ السؤال وعليه الكلام. تربي يا وليدي ما يعوج حتى حاجة. اللي يعوج يا وليدي هو الإنسان. حقا بابا نسقسيك، وشنو معناتها العقد؟ نسمع به بصح ما فهمتوش. إيه الحقد يقتل ويبدل طبايع الناس ويستعمر لك القلب ويربطه لك بسلسلة، ولا ما قدرش يحلها تعلقوا تسمى واش الزرع تحصل. ما رانيش فاهم واش راك حاب تقول. اللي يزرع المحبة يحصل لهنا والسعد المليح. واللي يزرع الكره هذاك يحصل الهم والشر. تعرف يا وليدي، كل واحد فينا فيه زوج سبوع وحوش، كل واحد فيهم يحب يغلب الاخر ويزيد يغلبنا احنا. الاول معمر حيله تحرايميت الكذوبات، والاخر يخالفوا معمر بالنية. حرت نعرف شكون يغلب فيها. شكون اللي يغلب؟ اللي بالك مشغول غير به، اللي تاخذ له رايه. ديما احنا نميلو لواحد فيهم، هذاك اللي حبيناه يربح يا الشاطر. يلا ندخلو قبل ما تظلم علينا. واش درت فيها اليوم سليمة؟ عاونت بابا في الزرع. وليت راجل ها؟ التربية تاعك غير هكا. امشي امشي طير يا اخي فرخي، زين نحكمك هنا نفسلك على راسك يا واحد القردة. تون واش كاين؟ واش بيك راك تبكي؟ ضربني هذاك. ما ضربكش في باطل، كاينه كاش سبه، درت لك شي حاجة ولا لا؟ لا زنقتو. نوض تجي معايا نروح نهضر معاه باش خطر اخرى ما تجي تضربك. كيف تخاف منه؟ شوفي يا راني نهضر معاك، معايا ما يتوشيكش، عين شيك واش راك حاب. تعرفوا الولد هذا؟ هبلوني نهار كامل وما يسرقوا فيا. قلت لك الا تعرفوا. لا لا هذا ما قلت لك. ما نعرفوش. انا ما على باليش بيه كامل. بالك زيد ترفد يدك عليه. خلاص c'est bon فهمت. هذا دري لازم تفهمه بالعقل ماشي بالضرب، فهمت؟ فهمت. شوف فيه مليح، هذا قادر على شقاه. اي صح، ماشي قادر على روحه. مال علاش تضربو؟ سرقني. ما تفهموش، تاني ماشي مربي، ضحك الدراري صغار، تفهموا بالعقل. دوك فهمتني؟ تزيد ترفد يدك عليه. خلاص ما نعاودش. واش كان حاب ياكل؟ شيكولا. اعطيه وحده درك. ما عليه. هاي لك. احكم، شحال تسوى؟ 7000 فرنك. شد دراهمك. لا لا خويا من عندي، هذه من عندي. قلت لك شد. قاعد يصرف عندك. صح، الله يكثر خيرك خويا. خطرة أخرى حبيت حاجة ما عندكش دراهم ما تزيدش ترقى، قول له يعطيها لك. فهمنا؟ ايه. أو راح لعندك، هذاك هو دخل الدار. راني رايح. هيا دخل درك، بالكم يحوسوا عليك. هيا بالك على روحك. كيفاه خرج من الحبس؟ شكون؟ سليمان. وقتاش خرج؟ هذه مدة. واش حقيت؟ واش نحوس؟ واش تحوس؟ نحوس على دراهمي. واش من دراهم؟ كش ما خليت عندي؟ ما على بالكش. ما عليه. وش خصك؟ وش جابك عندي؟ نقدر ندخل؟ وش راك حاب؟ جيت باش نصفي حسابي. اللي فات راهو مات ودرك وش جابك له؟ الرجال ديما يخطبوني وانا ديما نقول لا لا. وش حبيتني ندير؟ كنت زعما نستنى فيك. في بالك واش يخمو فيا درنا؟ خممت انت فيا وخممت في الدعاية تاع الناس. اهدر دوكا. كيفاش انت تحبي واحد وتعيشي مع واحد اخر؟ تفهميني انت الا هما يخمو هكذا. كيفاش تقدري تضحكي له وقلبك طايب لداخل؟ ما تحتميش على روحك حاجة ما تحبيهاش. ها دوك كل واحد يعرف صلاحه. انا درت كامل مجهودي باش نجي ليك نزورك في الحبس، بصح ما كاش عندي le droit باش ندخل نشوفك. ما كنتش عاطيني اسمك، ياك على بالك باللي ما كنت حابة والو، كنت حابة برك نشوفك. بصح الناس دوك ولا تنسى كلش وتنسى بالخف. اما لا اللوم ماشي غير فيا انا. ماشي غير فيك انتي، تبعي دوك العباد. نقول لك حاجة بالك ما على بالكش بيها. غراتك الدنيا وتبعتي مليح هواها، طلقتي الصحيح وشديتي الريح. هذه هي زعما تحبيني. ما قدرتيش تصبري. ايه ما قدرتش نصبر. انت لا برية لا خبر. انا استنيتك حتى قطعت كامل لياس وانت جاتي مزوجات في ديورهم، وانا ضيعت صغري نستنى فيك. تسمى واش فهمت؟ انت تمشي على حساب الناس، تبعتيهم حتى نساوك فيا. شوفي واش يخرج عليك ماشي واش يخرج عليهم. وزيد بزيادة كنتي تقولي لي ما نقدرش نعيش مع واحد ما نحبوش. وانت نسيت واش قلت لي قبل ما تدخل الحبس؟ قلت لي نحبس كاع هاد المشاكل، ياك درت رايك واليوم شوف وين وصلك هاد الراي. تمنينا نعيشو كيما حبينا ماشي كيما صرالنا، وبالك هذه هي السبه اللي دخلتني للحبس. حبينا كلش ما طلعش حسابي مليح، كنت غلط. قلبي هو اللي كان يمشي فيا ماشي عقلي. ايه راني فهماتك، حتى انا الله غالب عليا. العوام كانوا يجوزوا وما عرفتش كيفاش ندير بلا بيك. معاك غلطت بزاف، بصح الله غالب ما نقدرش نولي ليك. عبالك بلي راني مزوجه. ايه مال خلاص المكتوب وخلاص كلش بيناتنا. ايه عندك الحق، ما تخدميش راسك، ما تجيش نفسد لك حياتك اليوم. ما رانيش حاب نكون سبب فراقك. الله يهنيكم. انا تاني راني حابة نعيش حياتي وما نضيعش وقتي مع محابسي اللي ما على باليش كيفاش راح تخلص عليه. من الفوق ان شاء الله ما تندميش على رايك. لو كان خديتي لي الراي ما يصرالناش هكذا. بصح كي قوا ورياس البابور يغرق. وانتي سمعتي بزاف الغاشي، بزاف بزاف. اوه خطيني، عييت، خليني نعيش حياتي. روح اخلف الدار تاع باباك ورجع هذاك خوك الضايع للدار. اوه خطيني. خلاص فرغتي قلبك، بردتي زعافك. صدمتي direct بلا ما تخمي، وراتك الدنيا. درك الزواج ولا شغل commerce. يا عسى على دوك اليامات الزينين. دوك راني خرجت من حياتك، ما كان لها تبكي، ربي يزين لك السعد. هاي أمانتك. ياك ما يخص والو كيما تفاهمنا. إذا حبيت تحسبهم احسبهم. لا لا ماشي هنا اللي نحسبهم. مليحة السطرة، هذا ماشي مضرب. بالك برك تسيو تلعبوا معايا. هذا وين فهمت علاش حبيتهم في شكارة كحلة. خاطرش ماشي مارقة، واحد ما راح يتحلب. على بيها قلت لك جيبهم شكارة كحلة. أعطينا قهوة ما بين. معليش. فهمني كيفاش درت دراهم وانت في الحبس؟ سرك كي دمك، ولا خليته يسلك تموت. ديماري مش حتى يلحقنا. اخطا على la gauche évitez la ville. Doublez doublez. صحيت سليمان. صحيت. ما ظنيتكش تقابلني هكذا. واش اللي شقاك عندي اليوم؟ جيت نسقسي عليك برك وش راك. ها راك طولت. سامحني غلطت بزاف، أني حاس جمرة تحرك فيا، على بها جيت نطلب السماح قبل ما يفوت الحال. في بلاصتك ما شكيتش نجي نطلب السماح. ماشي حق عليا كي خليتكم من بعد موت باباكم تو مراد. حقا واش ما يسقسي شوية؟ على بالك الفاميليا قاعد قسمت اللي ضربت فينا زنزلة، لازم يكون سمح بيناتنا. ما جيتش نزيد لك الجرح على الجرح. لو كان تعرف شحال راني لايم روحي شنو نتمنى يحبس الباطل ونعودو مهنيين يا وليد خويا. ما شكيتش كاع العباد نتاع اليوم غير اللي يحب صلاحو. راني مريض مرض ما يداواش. غير ما تقلقش، المرض عدونا كامل. كاينة كي نكونوا بصحتنا نضحيو بها باش كاش ما نكسبو، وكي تطفر كاع واش كسبنا ما يليق لوالو. مانيش حاب نموت ونخلي عائلتنا في الرقاب، هذا واجب عليا. كاينة على بالك باللي بنتي هربت من الدار 7 سنين عندها، حتى حنا جوزنا راحت وخلات علينا الوحش. راهي في تونس. خليك بالك راك مشغول ما نعطلكش، واللي جابتك الطريق جو زورنا دار دارك. مالا هكذا؟ نوصيك يا وليدي العزيز، الدنيا هادية فانية، وقد ما تعيش فيها قد ما تشوف فيها وما يهدروا عليك غير فعلك يا وليدي. أنا برك نوصيك على ثلاث حوايج ما تنساهمش، هما قرايتك وتعلم تسامح في الدنيا يا وليدي، ويكون عندك قلبك حنين. شكونك انت؟ شكون اللي خلاك تدخل هنا بلا شوار؟ هذا ماشي سوق، هذا البيرو تاع ال procureur général. بكري 120 000. اسمع، لازم في الوادوق، ما كاش اللعب. يعطيك الصحة، عن بالي ما تجيش. على بالك عندي الكلمة. مازالك هكذاك، ماني نشوفك ماكش تضوي. خلاص صبر. واش تحب دير؟ لازم عليك تكون هكذا. كيفاش فقت لي؟ لعبوها لك عينيك، تبدلت كامل، حتى البسمة غابت منك. كش ما نجيب لك؟ انجي الله يسجيك. راهو جاي، تفضل. اشرب قهوة مليحة عليك، على خاطر انت تصار بزاف. في بلاستيك ندير كيما انت، نخلف الطارية لو كنا نعرف نموت. ايه، سرقوا دراهم وزادوا قتلوا وراهم عايشين normal كي اللي ما صرا والو. ما بيت قادر على شقاك، عاون المغبون. قادر يجي نهار الدنيا تدور عليك ويطيح عليك كلش. وشنو هو؟ اتكل على ربي. من جهتي كاش ما تسحق اللي نقدر نديرها نديرها. هذا ما كان له، ما تخممش عليا، موالف ندبر راسي وحدي. هذه حاجة تخص بيا غير أنا. عندك الحق. هاو صار الباطل، أنا ماني قادر ندير والو، عندي l'hernie discale، sinon نفرجك فيهم. الراجل اللي قادر قلبو ما يحس والو، وراجل اللي قلبو حنين عمره ما يقدر يدير حاجة، وراجل اللي يحوس يكون قلبو حنين وقادر على شقاه. قادر وقلبو حنين، كلام قيمته. شحال نعطيلك حبيبنا؟ 32 000. هاك. Un jus, un café. خرجوا برا، ما تضربوليش. هيا ça y est, c'est bon. ما ديروليش طبق. بركا ما تعيط علينا. شكون هادو؟ كيفاش عرفت بلي يصدموا علينا؟ باني وسكت. اسمع، مجازو الطريق التحتاني ازم خفرة. واش جبت لي هذيك الامانة. بارك الله فيك. كيفاش ما تدورش في رايك تروح؟ ايه لازم لي نروح نفري شغلي. الدعوة بعيدة وما نتهناش حتى نفريها كامل. هذاك هو نسهل. سليمان تحدى الموت الناس ترهبك، كاش ما سحقي تعيط. راني فاهمك، راك حاب تخلف الطار ديال باباك يا لو كان طيح السما. سليمان عاشوري معك. صح سليم. وين نصيبو هذا؟ راك في تونس. واش من جهة نقدر نحكمه؟ سهلة بزاف. تفوت على l'horloge 100 mètres avant d'arriver Porte de France، En face l'église، استنى شوية يجيك موح العنابي يعطيك برية. تاكسي. دائما أحاول أن أمرر رسالة إيجابية. أنا ربما أنتمي إلى جيل Un café. متفائل انت هو سعيد بازول. بنوع من الحماق. تعرفني؟ علي الزردي وينو؟ هناك جيل سبقنا وله طبعا كل الاحترام والتقدير، ولكن لدي إحساس أنه شوف ترى مليح في قشات السبعينات والثمانينات، وهذا أعتقد أنه مضي على الوقت. Allô oui. فعلا انطلاقا من جيل لا نريد ان نتهم الشعب التونسي، لان الشعب التونسي لديه يا سيدي تو نجوز نجيب لك امانتك حقيقية في مستوى حقوق اقتصادية وحقوق اجتماعية. طبعا الحقوق المدنية والسياسية تقريبا يبدو اننا قطعنا شوط في اننا حققنا شيء. المهم اليوم هو حقوق. كي نحب حاجة نديها بالملاحة ولا بالقباحة، فهمتني؟ خبيت واش من جهة راهو فيها، تهضر ولا لا؟ لا قل لي برك واش راني حاب نسمع قبل ما يفوت الحال. تخمم على فاميليتك، نحاهم لك كامل. والله غير ما يبقى حتى واحد فيكم. فراسوس عن بالك راني نكسر معك انا. وقيلا حلاتك في تدويشه، دوك نوريلك. فمك ما مش راح نبات معك هنا. وقيلا عن بالك انا من كل شيء. عاود واش راك تقول؟ هضر مليح باش نفهمك. درك قول لي. اللي يلعبها مارك، كاين اللي مارك عليه. راني وريت لك وشنو هي الماركة ديالك. لو كان تقمع له ماشي خير. واش داك حتى لهاد الشيء؟ البس حوايجك وطيب دوك. شكون؟ سليمان. سليمان؟ ما كنتش نستنى فيك تجي، شحال توحشتك. هادي غيبة صح. جوز، مرحبا بك. بسم الله. شحال عندي ما شفتكش. تبدلت كامل، الله يبارك. لو كان لاقيتك برا ما نعقلكش. علاش ما تقعدش؟ هذا صح، راني مزروب شوية. راح الحال، ما تشقيش روحك، نروح دوك شوية. وما اشرب حاجة وروح. يكتر خيرك. كي شفتك لاباس، الدنيا وما فيها. حوست عليك، عندي هضره نقولها لك. خذي لي الراي. لازم تولي للدار، تشوفي باباك ما راهش كاع مليح، وكان تديه الموت تندمي عليها. والله ماني حابة بعد كاع واش داروا فيا وحنولي. ياك على بالك بلي نعاونكم وبلا مزيتي. المشكل كبير في عائلتنا، الوقت والدراهم. دركا خمم مليح من الفوق، انتي بالسيف عليك تروحي تشوفيهم، وباباك راهو نادم على واش دار، راهو حاب يموت مهني وبلا ذنوب، راهم متوحشينك. فاش حبيتني نروح وانا بلا دراهم؟ دراهم؟ ما عنديش باش نسافر. شدي او خلاص المشكل تاع دراهم، وكوني مهنية من جهتي. اصرف فيهم كامل على روحك، اذا ما كفاوكش نزيد لك عليهم، يحسبك ربي. كتر خيرك، ربي يخلفهم عليك. Bon retour chez toi، وانتهلاي في روحك. صحيت صحيت. اسمح لي عطلت شوية، حكمني l'encombrement. ما كاش مشكل، شغل هذاك او هنا. اما لا نلعبو. Bonjour. Bonjour. شرب حاجة؟ Non صحيت، راني مزروب شوية. Merci, pas tout de suite. او هنا معاك. كلش هو marqué هنا، l'adresse ديالو، وين يخدم، الوقت اللي يدخل فيه والوقت اللي يخرج فيه. يعطيك الصحة. كاش ما سحقيت راني هنا. اللي عليك راك درتو. يخدم في la boîte de nuit، يكمل على 4 تاع الصباح، عنده بيكاب بيض، يسكن في لوزان قدام le vieux château en face la Clément. سحقيت حاجة واحدة أخرى راني هنا. عسلامة سليمان. عسلامة روزا، طولتي شوية، عند بالي ما تجيش كامل. Non، قريب حكموني، اللي سحقيتو جبتهولك. يعطيك الصحة، مزيان كي ما حكموكش، خديتي quand même risque. هذا واجب عليا. ما نخافش عليك، à part هاد الزين كامل واش ديري في حياتك؟ Merci pour le compliment. انا قريب نكمل قرايتي، بقى لي عام برك. كلش تبدل فيك يا حسرة، شحال عندي ما شفتكش. بالك ملي كنا دراري، on dit que le monde est petit، غير الجبال اللي ما يتلاقاوش. شكون قال نتلاقاو اليوم؟ واش تقولي نروحو نشربو حوايج؟ ايه، bonne idée. نهار شباب كي انتي اليوم. تفضلي. ميرسي. شابة بزاف Venise، surtout en fin de journée. J'avoue. Buonasera. Sì, prego cappuccino. Dos cappuccinos، grazie mille. مالا واش راكي ناوية ديري في حياتك؟ من زمان حابة نعيش فرحانة. واو، ما استنيتش هاد الجواب. ولا حبيتي تكوني كي اسمك روزا؟ ندير واش قال لي راسي ونكمل حياتي مع اللي يحب قلبي. هكذا؟ مالا تلاقيتي بيه ولا مازال؟ حشمتي. Voglio mangiare un'insalata. Con piacere. Voglio questa sera. Questa sera? إيه، questa sera. إما نتلاقاو هاد العشية. Ciao bella. سليمان عاشوري وين نلقاه؟ وين راه؟ عاود رجعوا. انطق. ما على بالكش شكون انا، ما على بالكش واش قادر ندير فيك. تهضر دركا ولا من بعد، ما عندكش le choix. هاي نجوزو ال niveau supérieur. ارفد. قول لي وين راه؟ واش راهو يخطط باش نطلقك؟ انطق. اردتو المقص. راك حاب واقيلا تعالوك صباحتك. ما نوليش اللور، انت تخلص في بلاصتو، نضمنك. صافي. لا لا. انت. انت وصلت روحك له. روحوا جيبوا فاميلتو. خذ. Merci. واش بناون؟ Oui, c'est délicieux. قولي وشنو هي الحاجة اللي حبيت تديها ومازال ما درتيهاش؟ حبيت نأسس جمعية في البلاد باش نعاون الزواولة اللي ما يلحقوش كامل. Bien كاينة، كاين مساكن ما يلحقوش كامل. وانت خير ما جابك لهنا. Pour moi, c'est un peu compliqué. واش كاين؟ غير الخير، راك خالعني ولا ما راكش تايق فيا؟ Mais tu sais, c'est compliqué pour nous tous. Raconte. باين الحزن في وجهك. خير، وش كاين؟ وش بيك؟ لو كان نحكي لك جوز période كحلة بعدها بابا دار كامل مجهوده باش يخرجنا. من الميزيريا الكحلة. Oui, je comprends. دين روحو كان حاب يحل حانوت، اخترنا تبكر باش يروح للسوق. في طريقه تلاقى بواحد السراقين كريساوه، داولو قاع دوك الدراهم كيسي يعافر معاهم، دقوب موسمات. لو كان عرفت ما نسقسيكش كاع. الله يجعل تسمح لي. ما تيأس، قد ما يطوال الليل لازم يطلع النهار، ومنا للفوق رد بالك على روحك وعلى اللي عزاز عليك. ما سعيتش كامل العيلة في صغري، تعذبت بزاف ماشي شوية باش زعما نعيش حياة مهنية، باش نحقق جميع أحلامي كي الناس. رغم كل الصعوبات اللي جوزتها كنت ما نولي النور في حتى حاجة وفي كلش. أنا كي نحب حاجة لازم نجيبها وبدرعتية. واش قلت؟ نخرجوا برا نمشاو شوية؟ OK. هيا مالا. ملي مات بابا ويما طايحة مريضة فرش، خويا من يما ضرب معاودش كامل ولا ما سقساش من عليها، وهي توحشاتو، توحشت تسمع صوتو يا لو كان في المنام. هادي هي الكبدة تاع اليمات. صحابو البابا كانوا دايما يضغطوا علينا يحوسوا على دراهم. ذاك الوقت كنت صغير وما كنت قادر ندير والو. إما زادت شيامات زاد عليها بزاف الحال. دخلت للسبيطار ما زادتش بزاف وماتت ربي يرحمها. Je suis vraiment désolée. هذه هي الدنيا. بابا من بكري حلم يجي هنا. بعدا في هذا المضرب كان يحب بزاف يفنن. بلاصة خلوية هنا. ايه تهبل. لو كان يرجع لي بابا غير ساعة نجيبوه هنا. الو لا على بالهم بكلش، لازم تقلع. كيفاش على بالهم بلي راني هنا؟ على بالك بلي عندي فاميليا نخاف عليها. سيفوا عليا. نعرف واحد العبد يقول لي كلمة مليحة بزاف بزاف، تحدى الموت الناس ترهبك. كنت حاسبو خويا، شحال نكره الراجل اللي ما يشت في كلمته. ما عرفتش واش ندير، على بالك ما نقدرش. سيتني فيت المشاكل وما قدرتش. كيفاش؟ اسمح لي سليم، عطيني فرصة أخرى نعاونك. سامحني الله يجازيك. واش كاين؟ تنقلب كامل وجهك. ما كان والو، نخليك انا. خير ان شاء الله. ما نقدرش نفهمك، c'est urgent لازم نروح. ردي بالك على روحك، واحد يسقسيك عليا ما شفتي ما ريتي. Tu vas me manquer. واش صحة؟ حبيت سلاح. ما عنديش سلاح. ما قصدكش حتى عرفت بلي عندك. قلت لك ما عنديش. سحقيت بيا ودرك نديها. Tu veux quoi? Tu veux imposer ta loi ou quoi? Vas-y, dégage. نفتح ال coffre. ها؟ ندخل داخل. السلام اخويا، كيفاش راك؟ هذه مدة ما تشوفناش. كاش ما شدك؟ الله يجعل تسامحوني برك، ماشي كامل غردي. سماح، روح وقف في قدرهم وطلب سماح. نروحوا للدار خير، الهضرة ماشي هنايا. ما يشقاش نهضروا هنايا. واش راك حاب تقول لي؟ على بالك بلي بابا ويما راهم يتقلبوا في قبرهم. عند بالك مليح كي نقعدوا انا وياك هكذا. خمم لها. انت تقول لي هذا الكلام تسمى انت تقري لي الدنيا. كي تحوس الصح تحب روحك انت. بابا قلت له كاع دراهم اللي تحب عليهم باش طمهم، عملت لا برية لا خبر عليك، كنا تاكلين بصح ما كنت على بالك. مي دركا ما تقدر تبدل والو. ولا يما انت سبت هلاكها اللي رحت، الصبر زاد كمل عليها. ولا نسيت يا نكار الخير وجيت تطلب سماح. يا واش صرالنا في عائلتنا ما شكيتش نسمح لك، ومستحيل نسمح لك. ما عنديش الكوارت، وكان عارف تحركت بصح ما قدرتش. كانت تزيد تطفر فيا كامل. الله غالب عليا. واش قلت؟ الله غالب، تحصلوها غير في ربي. ما قدرتش تسقسي، ما عندكش واغط. وطفلة هذيك واش راهي دير معاك؟ شكون هذيك؟ هذيك مرتي صالحة. على بالك وجابني لهنا الخدمة، كنت نطم دراهم باش نعاونكم. ما بيد رجلي الكوارط ونطم شوية دراهمات ونحبط البلاد انا والمرأة. على بالك راني حاب ندير؟ راني حاب نامنك. تسمى ما كاش رحمة في القلوب. لو كانت غير شوية رحمة في قلبك. كمل واش راك حاب دير في حياتك. ما أنا غير محينين بالك ذاين. Je vous en prie. صحيت، ما جيتش هنايا باش نريح. واش راك تحوس معنا؟ نسيم جعدي والله. ريح نقول لك. Allô, c'est bien Slimane à l'appareil. شكونك انتي؟ شكون عطاك ال numéro ديالي؟ عمك اللي عطاهولي، عيط لك باش نقول لك خوك راه في السبيطار. يوم بعد ما نسحق حتى واحد يهضر لي عليه. وين راهو دوك؟ Bonjour. Bonjour. Vous avez sûrement des choses à vous dire. Je vous laisse. Merci. سامحني خويا العزيز، صدقني راني نتعذب. واش صرا كامل في عائلتنا ماشي من غرضي. ما تزيدش تعذب روحك، اللي فات مات، دوك نفكروا في المستقبل ان شاء الله. غلطت بزاف، سامحني. ضيعنا بزاف الوقت، نهار تفارقنا وانا نحس بحاجة تخص فيا بزاف. هاد الحاجة هي الأخوة. حتى أنا كانت خاصتني هذيك الحاجة. جيتي راك اليوم مسامح، هني خاطرك. اليوم الوقت تبدل، راهي الحياة تتفرق أكثر من الموت. بصح حنايا إن شاء الله غير الموت اللي تفرق بيناتنا. أنا فرحان كي عاودت رجعت. أنا تاني تراني فرحان، هيا خليك تستعفى. نشوفك بخير إن شاء الله. راني فرحانة كي عاودتو وليتو كيف كيف. صحيت، راني حاسب بالأخوة. الدنيا هادي ما عندوش خوه فيها يحس روحو ديما محقور. Et je sais que vous n'avez pas eu une vie facile. إيه يا أختي، كاينة منها. الشي اللي جاز علينا ماشي حاجة سهلة. اللي قال صبر سهل يجي ويقابلني. ربي يستركم ويزول عليكم الهم. منا ورايح لازم تتحدوا، هذا يرفد هذا، واحد فيكم ما يخلي الاخر. ودوكا لازم تاخد العبرة، ماشي اللي جاز عليك. ايه الدنيا تعطي لك وتنحيلك، ولازم تقبلي واش عطاتلك، ولا انا طلب ربي الحنين هاد الاخوة تبقى متينة. ان شاء الله ديما تقعدوا متحدين. انا تاني راني مرتاح كي عرفت ما صرا والو. بما يخصك انتي راني فرحان بيك كي دخلتي في عائلتنا. الله يخليك. اللي دار حفرة وطاح فيها يزيد يحفر باش يخبي روحه، واللي حفر باش يخبي روحه يصيب حفرة يطيح فيها. الكلام هذا يفكرني في الشيخ بابا الله يرحمه. يعطيك الصحة انه روح ما تكون غير المحبة بيناتنا، ومن الفوق الخير هو اللي عاود الشر. قد ما نديروا الباطل في النخلة تزيد تعطينا التمر وتزيد تقوى الغلة. ايه كي اليوم الجرح يبرى وتقوى علينا الغلة. نسيم ما تقتلنيش في وجه ربي، خليني نعيش، خليني نعيش. عندي ذراري ما يغيظوش، عندي عائلة. حتى أنا كانت عندي عائلة كما تقدين تودان. هذه هي الدنيا. ما تقتلنيش، هام ليك دراهمي كاع، هاك ديهم. ايه نقتلك ونزيد ندي دراهمك وما راك قادر دير لي والو. احبس، غيثني ما تقتلنيش. عندي عائلة في وجه ربي، خليني نعيش. ما درت والو، ادي دراهم، خليني نعيش. لا لا ما نقتلكش، وإلا قتلتك معناتها أنت اللي ربحت. نخليك في ندمتك، حسبت روحك واعر، كاين اللي واعر أكثر منك. راني حكمتك ووريت لك باللي راني قادر عليك، بصح أنا ماشي حقار كيما أنت، وما جيتش على جال زبلك. راهو عندك زهر. خلاص أنا عييت من الدمومات وعييت من خليفة الطار. يثدون بلا تخمة أمي سوسفني جنين أحليل وين يزران أحليل وين نور نظرين أمي تحوص ندى نوين ثوهي ثوني قارن ويتصصاني سقران بمطين يثدون بلا تخمة أمي سوسفني جنين أحليل وين يسران أحليل وين نور نظرين أمي يتحوصنا الدار نوين ثوهي ثوني تجرى لحلو سغلاي وفريوة يتهوزو تواضو وذيوسانا تدهان دوني تتغمر أبنات المفهوم وشي غادي يكفو أدي قولي كان يوان. ربات الوردين وين يوي واسي. وين تنام.